قاصفات المدى. لنا الله في كل نفس تجود، لنا الله في قاصفات المدى، لنا الله في كل نفس تجود، لنا الله يا طغمة الكافرين، لنا الله يا طغمة الكافرين. لنا كنتمنى تكونوا بخير على خير نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديدة. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الغديوه رائعة ومختلفة وكتجي بنينه بزاف. المهم بالنسبة لهاد الغديوه غادي نحتاجو، عندي الكفتة هاهي انا déjà راني شرملتها. بالنسبة للشرموله ديال الكفتة كندير القزبر ومعدنوس، شوية ديال التحميره، شوية ديال الكمون، شوية ديال الملحة. هادشي اللي كندير انا في العطريه ديال الكفتة. عندي جوج بصلات كبار، نتوما غادي ديروا كبار، انا عندي هذه كبيرة بزاف، بصله كبيرة بزاف ودرت هذه معاها صغيرة، نتوما ديروا جوج كبار. مطيشه، استعملت مطيشه وحده والباقي درتو cerises. ما كانش عندكم ال cerises ديروا جوج ولا ثلاثة ديال المطيشات. بالنسبة للعطريه غنحتاجو شوية ديال الابزار، معلقه ديال الملحة، معلقه ديال الكمون، القزبر ومعدنوس، وجوج معالق كبار ديال الزيت او نقولوا ربع كاس. ندوزو للطريقة، هادشي اللي غنحتاجو في المكونات. ندوزو للطريقة، ناخذ واحد الكوكوط هكا. بالنسبة لهاد الغديوه البنات عندها ثلث ساعة، المهم دغيا كتوجد، ما كتوصلش ساعة. ناخذ البصله هي الاولى، نقطعوها هكا دواور ونفرشوها لتحت في الكوكوط بشكل عشوائي، ماشي ما فرشنا هنا البصله. دابا غنلوحو هاد المطيش، هاد ال cerises انا راني خليتهم هكا، يعني خليتهم بالقشور، قسمت كل وحده على جوج، ومطيشه الكبيرة هي اللي قطعت، هي اللي قشرت. دابا غنقطعها دواور. لوح مطيشه والبصله. دابا غنزيد عليهم القزبر ومعدنوس. نبقاو نديروها هكا بشكل طولي، المهم الشكل اللي بغيتو نتوما، ونحطوها. صافي البنات، انا ساليت الكمية اللي عندي. دابا غادي ناخذ هاد الزويته نديرها هكا من الفوق ونسدو عليها الكوكوط ونخليوها على نار مهيله مهيله، يعني العافية تكون شمعة ثلث ساعة. الغديوه ديالنا وجدات، كتجي بنينه بزاف. انا قدمتها مع خبيز ديال الزرع، يعني درت خبيز ديال الدار ديال الزرع صحي مع واحد الكويس ديال اتاي. يا سلام، ها هو. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تكون نالت اعجابكم، وإلا عجبتكم وجربتوها ما تنساوش تقولوها لي في les commentaires او تصيفطوا لي message في انستغرام. دابا نخلي لكم الانستغرام ديالي في صندوق الوصف، وما تنساوش ديروا like و abonner للقناة وتضغطوا على الجرس الصغير باش اي جديد حطيتو يوصلكم نتوما الاولى. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم وخوتكم باش العائلة ديالنا تزيد تكبر. خليت لكم الراحة ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. سلام.